عليكم، ازيك يا شرزاء؟ اهلا وسهلا استاذ المدرحي، تفضل. كيف حالك؟ اولا نترحم على ارواح الشهداء، ونحب نشكركم على هذه الجهود الرائعه التي تبذلونها من اجل تحرير ليبيا ان شاء الله قريبا. ونحب ناكد ان اول شيء اللي هو ما نذكرش في الاعلام نهائي، ان قضيه المقارحه طلعت يوم 20/2 مع تضامن مع اهل بنغازي والبيضه وكل اهل الشرق وكل ليبيا. وتم قمع هذه المظاهره بجلب اهالي المتظاهرين والوقوف ضدهم. انت عارف ان عادي يقف قدامك عمك او باتك او ما عادش تقدر تدير شيء يعني. واخر مظاهره كانت يوم الخميس اللي هو كانت يوم 9/6، وتم اعتقال مجموعه من الشباب ورفعهم الى مدينه طرابلس. وفي بعض منهم تم رفض اهلهم تسليمهم، يعني منهم من براك ومنهم من سبها. ولهذه اللحظه جاري البحث عنهم ويدوروا فيهم يعني. وان شاء الله ربي يفك اسر الجماعه اللي سلموهم او اللي شدوهم يعني. وان شاء الله نبي نوجه نداء عبر منبركم الحر، اني نناشد جميع القبائل في الجنوب اللي هي اولاد سليمان او جميع القبائل بالكامل ان يضموا ايديهم في ايدينا. والله اني متاكد ان سبها ممكن نحروها في اسبوع او اقل من اسبوع، يعني كانت تنضم وتكون يد واحده مع بعضنا يعني. ان شاء الله، امين يا رب العالمين. نبي نذكر حاجتين اللي هن في سبها، اللي الاخ مسعود عبد الحفيظ والاخ علي كنه. الاخ مسعود عبد الحفيظ طبعا موجود في مستشفى 2 مارس وقايم بجميع الاعمال من داخل المستشفى، والاسف مش الاخ المدعو، والمدعو علي كنه من فوباري قاعد في جنوب ليبيا يعني. هم هذول الاثنين الشخصين المهمين اللي يقمعوا في الشباب من المظاهرات واللي متفقين معاهم الطابور الخامس يعني. وان شاء الله نبي نبشركم ان حنمشي في المضي قدما في هذا الاتجاه، وان شاء الله حنحرروا سبها وحنستمر ومش حنوقف يعني. ونبي نذكر شيء اللي عند هذه اللحظه حاليا في مجموعه من الطابور الخامس مجتمعين ببعض الشباب وموجهين لهم نداءات ان اي حد يطلع راه وحنقتلوه، وتهديد كبير جدا جدا لهذه اللحظه يعني حاليا في هذه الدقائق يعني. موجهين لاهالينا في سبها؟ موجهين لاهالينا في سبها، من ضمنهم في مجموعه في الشاطئ حاليا مجتمعين في المتابات ويوجهوا في نداءات للشباب ان اي حد يطلع راه مش حتكون معامله سيئه معه يعني. وشنو رد اهالي سبها على هذا الكلام يعني؟ والله شنو نقول لك، للامانه يعني الناس اللي حاليا اللي موجوده، الناس اللي عندها سوابق والناس الجاهله اللي عمرها ما قرت حاليا اللي هم مؤيدين للنظام، لكن اغلب الشباب يعني 90% او اكثر ضد ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا اخ المدرحي، بارك الله فيك على